الدنيا أخرى تتعدى في رمضان إن شاء الله. نورمالمون ما نعرفش، موجودة في رمضان دنيا أخرى إن شاء الله إن شاء الله سي تو فا بيان. اه كوزير. فضحتني شي يحرقك. مش قلنا مش قلنا نخليو العلاقة سرية مش العبيد. انت راحت الحكايه، انت راحت العلاقه مش انا فضحت. أنا فضحت، أنت كتب لي كومنتير قلت لي كوزين وينك؟ اي نورمال تتقال كوزين هي. انت فضحت. شي يحرقك. ما عندناش بنات صافا يحلوا لايف، راهو عقبات الليل راهو يلبسوا خلاعي بيروس. حمرا الساعة هذه مش راس. راه وثاني فيها حاجة حب. صافا تحبني نلبس خشبية برد. ما معلش ما عندناش بنات خويا يحلوا لايف، نحن اخويا حزاره في عيلتنا. ما خلعوا سرويل. اي تقول شي يحرقك. مدبرم انا خالص. ها مدبرم انا. كنت راني نسكت قبيله تعديت في الموزايك وليت نبكي في الاخر. لا لا، والله تنحكي لك الساعه. هو تعديت مع ميدوكس 9 وتعديت صباح يا فهم. قال لي شنو اكثر حاجه تعلمتها في الكونفينمون؟ قلت له ما نعرف نحل لايف. ليش يا حريق كاين ميزه وليت تعلمت ديجا كسبت العباد هكا تاتشي وكل واحد. وهذاك الكل نعرف، وهذاك انا قلت له تونسيه حره خاطر قلت له اما اكثر حاجه تعلمتها والله سيريو هي الفالور نتاع العائله. قداش توحشت عائلتي، توحشت عائلتي على الاخر. نسيت نبدا نخدم هكا نكلمهم بالتليفون ولا نمشي مره في الجمعه نفطر بحدا ماما ولا نتعشى نقعد معاهم شويه نورمال معناتها ليا في الخدمه. توا لا خدمه ريت ما عندها حتى قيمه. اهم سمي حاجه عندي سمي. ماما ونبوسها والله. لطف لقيت لي. اه والله باش نبكي درع هيك. يقعد وتوا صحيت يبدا لبكي تو. يا ها لاباس. تنحكي لك انا شبيني هيك. شبيك؟ اكلمك ايش قدام العباد 1600 تفرج. تمام يا ريت حالي. ودي. قل لي فهم. لازم قال لي واحد اغزر شو بربي هذه النية اللي مقعد. قال لك على بون هو سان كومبليمون يعطيك الصحة أما لا ما يعطيكش الصحة. قال عليه كل وجوه الأهمية مزيانين. هل الشاشة تتطلب الجمال أم المنتج؟ والله سؤال به، والله سؤال به. بقيت نقول لك هو سان كومبليمون معناتها أنا مزيانة يعطيك الصحة وربي يفضلك ويعيشك وبيا هذا بلاش يحكي المراد. عليا. أما النية اللي بلاش يحكي مقعمزة عليا. بلاش بديت يحكي عليا. أسأل. شو اسكت يعطيك بالنية عليك أنت اسكت علي أنا يحكي. قال مانيش هي مش حبيبتي في مزيان. التلفزة ما هو يحكي على البنات. اه خاطر الزين للبنات عاد. اسمع هذا السؤال الاولاني هل الشاشه تتطلب الجمال؟ هذه معناتها احنا بلاش مخ. معناتها باهي. الزين وقابلة هذه حاجه خايبه ياسر ونكرهها على الاخر. اه اما المنتج اللي هي حاجه خايبه اكثر واتعس. صحيت المنتج يحب. والله هو سؤال، والله بالرسمي سؤال محلاه على الاخر خالص. انا شنو عجبني محلاه؟ السؤال. سؤال اسكو بالرسمي يسمع معناتها اسكو كي لازمك معناتها تكون في يا انت التلفزيون. انا اشوفوا فيهم اغزر شوفوا فيهم تو في التلفزيون كلهم مزيانين بالحق. ما خبيه فما مرام فما حتى في شو اسمه في الميسيونات الاخرين معناتها تلقاها مزيانه، ما تلقاهاش معناتها عاديه في وجهها ولا حاجه. اسكو بالرسمي معناتها البنات المزيانين عندهم حظ اوفر كل البنات النورمال العاديين والا لا؟ واحد يقول والله لي مش تكيف الزمن. حتى البنات التونس تكيف الكل تبارك العقل. الله تسمح لهم معناتها تخرج للشارع تلقى تبارك الله شوا انورم. اما مش هكاك نحكي مش كان نزيد. معناتها انت مثلا انت هاك تعرفني انا بالكدا معناتها انا شنو آه. رفان انت جاوك به امورك واضح الحمد لله يا رب. منظر. معناتها انا منظر لا ماكش منظر هكا، وعندك في مخك وعندك ما تقول في روحك وطفله خدامه معناها الحق نتاع ربي. عندي كمان مينيموم ثم ذكيه. كومنتير محلاه قال لي ما اسمحش لاغمك يا وسيم يعيشك. إيه معناها انت ابار كل شيء، والله ابار كل شيء انت خدامه معناها فهمت كيفاش. معناها عايشك. تخدم على روحك معناها ما فما حتى حد عامل عليك مزيه فهمت.
تضرب صح على لي. روحك بالبونيه وحربيه وتهبط تعارك بالبونيه وبالمشط بالسيوف والمال ما يطلقش. ماله ماله ماله. حلو حلو جميل. حتى انا عندي برا مشكله في خالد. هيدا ظهر عليك على البرا نتاعك. ما عندكش فكره، انت ما تعرفش وسيم. اسمع، في بالك كلمني احمد قال لي كورباتوري وليت في حاله. ما سمعتكش ايش قال لك تسمع؟ احمد؟ ها جاني تليفون خاطر. ايش قال لك احمد؟ لا، ايش قال لك احمد؟ واحد قال لك مخي بشلغومتك يا وسيم، مش محلى شلغومتك تكذب. واحد قال لي والله وما اسمح لي ناتك يا وسيم. عايشك انت سمح. ايش بك تقرا لي في الكومنتات الخايبين؟ خلينا نقرا الكومنتات الخايبين نقرا لك. برس امك برس امك، اسمع هذا مش ما عجبني. قال لك الرجاء احترام حقوق المباشر بالاستماع الى قولة اليماني والسكوت وسيم بك وسيم. ربي يفضلك يا عايش. عايش بنتك انت. عايش بنتك هاني سكت. هاي بتخلي الجمهور يحكي. اللي كومنتار اللي كيما هكا باين زيدوا. زيدوني دي كومنتير هكا والله هكا. واحد قال لك كاين عرس وخاوله. هاي والله ما نقرا كومنتات تركي فيه. واحد قال لك كاين عرس. علاش خايب؟ هذا مش خايب. هي برا امشي. هاي جاوبوا الطفل. هذايا عاو جاوب قال دين وعاطفه من غير عقل واخلاق حكايه فارغه. اي سي فغي تو ريزون، لازم عقل واخلاق. لميا امبري قالت لي جو تيم وسيم، والاخر قال لي محلى كاسكيتك وسيم، والاخر وسيم يا معلم اقعد يكك. اياه استنى ها. هما كومنتير ما نحبش نجاوب عليه، هما كومنتير محليه هو. وسيم اللي رفع الاثقال خلص. فيني ما ريتوش هذا. والله هكا قال لك بوغوس وسيم هذايا. وسيم في صاله وبدن وصحت ربي تبينيش في صاله يديك. واحد من قبل يعاود لي في نفس الكومنتير يقول لي لو تسمع غني لي فريد الأطرش. يا خالي قال لك عليا هم كذوب ايش فيك. واحد قال لي خاول احد تحقر بالله اقرا مساجاتي. والله لا نحقر ما برشا مساجات دونك كيك بالزهر نختار. مهيب هذا قال لي مخي بك وسيم، وقبيلك قال لي محليك. عايشك مهيب. قالوا لك محلى كاسكيتك. والله لاني نرى فيها كاسكيتك. وسيم يا معلم هاني نقراك في الكومنتير بيهم. والله اما والله ما نلقى كومنتير خايف. يا مروان كيساني اش نحيك من الفيديو. قال لي وسيم خير من قال لي وسيم خير منك. نسايب هذاك اللي ما حبيتش نجاوبه. ما حليك خوفا. حبيتش نجرح لك مشاعرك. عايشك وين مروان. الجلبانه وسيم؟ واحد قال لك راسك الدجاجه المكركره مكركه. نورمال. لا نورمال، انا عادي نقبل انا. يا وسيم البدن تسمع. قال لك محليك وسيم. هذايا منافق. قال لك وسيم بدن منافق. علاش منافق يا اخي؟ انا بدن نتاعك كرشك قدام تقول في التاسع شبيك يا ودي؟ لا مش في التاسع. ايوه في السابع. يا ربي والله دبرمت اليوم الطاوله. والله في دعم. اي والله تنحكي لك والله صارت مشكله. مشكله هي كبيره. صارت مشكله ولا فديت من لا صارت حكايه والله تنحكي لك عليها. نسخه فديت من الكونفينمون باش نقول لك ميسال شو وسع بالك. ما كونفينمون. اشرف يعقوبي قال لي وسيم يا كركدن. عايشك. واحد قال لي وسيم يا كركدن. جو تيم يعيشك. نحبك برشا محليك نحبك برشا. ما نخطفك كي نشوفك في الشارع تحكي على وسيم ولا علي انا عايش خويا. قال نحبك برشا ما نخطفك كي نشوفك في الشارع. كمان عارف لان نورمالمون انت تخطف خاطر انا ما نتهزش. واحد قال محليكم زيدوا سيبوني. وسيم الغول. راسك شنو؟ شو محلين كومنتير هذا شو؟ زي الطاجي. حولة لا بلو بيل فام دو موند. هذا مش نفاق. بالحق جبت عليك عاد انت يا ميرسي. اسمع واحد قال لي خوله ما عادش تتمنيك على وسيم. باهي سامحني ما عادش. قال لك واحد قال لك عزيزه السوكي قال لك راس وسيم كي كرة الركبي مفشوش. لا وسيم وانت قلت صارت لي مشكله. واحد قال لي قصه مع صاحبته. لا ما قصيتهاش مع صاحبته.
وسيم إيه. يا بوكاش خطيبته، هي راي خطيبته. واحد قال لي وسيم وجه يعيشك عايشك يعجبوني كومنتات هذوما أنا والله. وجه نشيخ شنو؟ سب. حاجه كلمه زايد. إيه ما تقولش. ما قلتش، قلت شي حاجه. لا ما نعملوش ماسكي، خاولة تنجم تعمل ماسكي. خاولة انا تعرف تبلوك. نجم قول لي كنعمل مسكين، ما لا قريتوش ما تعمل مسكين. حد. ما تعمل لا ما تعمل حتى حد ماسكي. انا نحب العباد اللي لا انا ما يسبوا. نحبش اكثر بيتك اللي يبداو مثلا بتفدليكا مثلا يقول بالله عاد شنو انا صحيح اما الكلمه محلاهم لكم لا نورمال، اما كل واحد اذا يقول في كلام زايد انا ما نحبش. لوفيو خاولة. لطفي عبد الله، هو مش لطفي عبد الله، ما قال لي سيد وسيم. قالك قصها معاه على جيل خولة. ليه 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 مش صحيح. احلى لا خولة وسيم، تقرا الكومنتير هاني قريت. خاولة خير، أو قال لك خاولة خير من وسيم. كي مين 50 70 50 70. واحد قال لك يا وسيم احكي مع خولة خلينا نعرسوا ولا شنو. وينك خويا قال لك وينك؟ خولة ليه يا ودي شنو وينك تخطب لي وليد. شو المشكل؟ يعجبك شي لحمي ودمي؟ اه يعجبك لو لعبت يا حاجه زهر. يجيني يا احلى خوك نحبك عايشكم. منور صاحبي وكا قالوا لك. خولة ياسمينة ياسمين. كريم وينه؟ كريم مازال يخرف في التواليت مازال. خيط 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 خيط. من غير ما ندخلوا في ديبا، فهمني خليني نتكلم. محمد يا اخي تتكيف الدخان انت. محمد خويا سمعت شقالك كحكي. اي حطينا محمد، حتى اخوي اسمه محمد. قاعد وسيم قداش نمروك؟ 58. ما قلتلناش يا خالة شكونوا يا فارس خونا مش يا احلامك. ربي اقرا ميساج وراني نحبكم زوز وتضحكوني برشا. انا نضحك والله اللي في بالي. تبكي خولة، اي حاجه بتاع بكي تلقى خولة مسكينه تبكي. حسيسه حسيسه، اما انا نضحك اكثر وحده نضحك انا في الدنيا. اسمعني خولة نحكيو السي جي توا قدام العباد 1290 يتفرجوا فينا برا 1000. برا تو بجي حشمني قول لي. شكون السياسي اللي بزنس عليك؟ خدتي نورمال. احكي لنا خاول، احكي لنا. ليه؟ ما نقولش. قول لنا بركة ما يسالش خاول. شبيك تلفت خاول؟ شبيك زرت الغادي انت تو؟ واحد قال معلومه من ذهب، كان عندك وحده تسيله فلوس امشي له تو للدار تلقى. اي والله. يا ودي ليه ما عادش تستني يسألك كيما هكا يا ودي شبيك افضل هكا زيد رجع 2,300 ما تسألنيش انا السياسي نتاعك نواه. سياسي تعرف معناتها تو تقول اسم السياسي تو برشا العباد تو قاعدين حاطوا بالكابتور فيديو فهمت. قاعدين اللي يحطوا فيك الفيديو ذيك باش تسجل وحده وبعد يهبطوها كيفاش اكستري. يعملوا هكا؟ تعرف ايش؟ فما فيديو لوجيسيال الابليكاسيون تهبطها على التليفون، فهمتني تنجم تسجل الفازات. يا نحب نهبط الابليكاسيون. حتى نقول لك عليهم. واحد قال لي حول يا قرده سيبيه يسي وتوقفنا توا كلام باهي توقف في العزل تقول له كلام خايب تقول له كلام باهي ولاو الناس الكل يا اللي عندك الكرش يا قرده يا درا شنو. خويا كيف مقروب يعايروا فينا. عندهم مقلوبهم معبي عندهم انرجي. صحيح صحيح. يا ربي. اون بليس رشنا نحب الحيوانات انا معناتها يشبهوني. اغزر غاي طيب. قال لك وسيم خولة تحس بوها لك. هذاك بسيم ديما يقول لي عبيطه انت. خولة مش بوهالية منية. ايش معناتها ونية هي بوهالية؟ ليه؟ تعرف شنو؟ لا فما فرق ما بين نية وبوهالي. انا خولة تو نقول لها خولة في بالك انا تو باش نمشي للسطح نطير تقول لي يا بالحق هزني معاك. عادي على الاخر. لا لا ما نقولكش يا نورمال. بالحق معاك. ما نقولك يسي من البلاد نتاعك ما تطلعش تستحق. اي صحيح. وديما يشيح حريقك، ديما عندك كلمة يشيح حريقك هذيك ديما يشيح حريقتك ديما. اي كابتور فيديو يا وسيم. اي مش ابليكاسيون، لا ابليكاسيون صديقي انا نعملها ناخذ ابليكاسيون. عندي ابليكاسيون تك نسجل خويا نعمل كل شيء. بزاف. موجوده في تليفوني اسمع بس تولي. انت توا كان يهز التليفون يقول يا عبيطه وينك؟ عبيطه. نور الدين بوحجبه قال لك خاولة نحبوك من الجزائر من ليبيا. ايه عايشك يشيع حريقك يا نوري. ايش يقولوا عايشك واللي بيا واهلا باللي بيا. نحبوك يا خويا من ليبيا يشيع حريقك. شو مدخلك انت شو مدخلك توا في الليبيا؟
ريتي بالله يا نوري ريتي. وينك يا نوري توحشنيك. قالوا لك علاش ما تجيش تمثل عنا في الجزائر خاوي؟ نحبوك من ليبيا مرة أخرى، شنيا علاش ما نجيش نمثل في الجزائر؟ والله كان تجيني بروبوزيسيون من الجزائر علاش ليه تبدا باهية. باهي ان شاء الله. اخطب لي خاولة يا وسيم، حسان 003. يا صاحبي لازمك سكانير خويا قبل طفلة يعجبكش. لا بابا الغالي صح. لازمني قبلك نشوفك هذا كل شيء كيكا سهلة تخطب لي خاولة مسايبة. رياض ستاديست بيكو يا ابو العمال، عايشك يا رياض. حبوكم من قفصة، عايشكم ومرحبا بالقفصة الكل. سجير زيرو ترى شنو قال لي حضرت دي برانكس رمضان، والله صاحبي مانيش محضر حتى شنو شيء ما بجيبوا عندي 50؟ موجود. يا ريت. انا الكلام الزايد راهو عندي انا في الانستغرام. لا نحبك تطخ ولا عيشك يا ريم. شو طلع تتا ذا مشيت وعمك له 45. اه. وانت تعالي تقول له عايشك يا رايق. قال لك تتا خاولة ذا. قال لي تتا ما انت راهو صغير. ايه عمره عايشك عايش 45. عندي. اي تعرفهمش مع 45 علاش ما تتا ناخذش عمري. خاولة. اوني دو تيك سويفينو. خاولة نحبك برشا. اسمع خاولة لا في واحد صحة. خلي واحدة وذنيك وسنيك. صحيت زينة اي. وذنية تبغى صغرهم بالحق. اي هكا صغار في بالك اللي انا الكيت ما يوحلش. لازمني ناخذ اي بالكار خدتك نتاع سامسونج. صحيت. تقعد تعيط لها ما تسمعكش خاولة. معناتها في الشارع تعيط لها خاولة ما تدورلكش، والله لازم تجي في وذنها يا لا خاولة. لا لا. هي ساعات هيك فما وذني يمكن نسمع بها اقل، ما نعرفش مانيش متاكده. اما ما يركحوش. وريت كي نحطها كالوحدين ريتها مثلا في الحجامه يحطوا لي كالوحده بروتكسيون تاع الوذن تشيح تقعد. قالوا لك نحبوا، واحد قال لك نحبك خالتي خاولة. خاولة ولا شنو تتا. هذا؟ تتيح المورال خالتي خولة تطا خولة. هذه مينو 6735 من بكري. وينو كريم؟ كريم مازال يا اخي. يرى على وجهك. شيء حقيقي. شيء اسمع ذا حقيقي. قال لي قديش عمرك بالله خولة؟ عمري 35 سنة، العالم الكل يعرف. نهار عيد ميلادي قلت لكم راني 30 جنبي 85. راني عمري 35 يا عبيد. قديش بيناتنا خاولة؟ بيناتنا 9 سنين. شيء حقيقي لازم تقول. طب كي تقول 9 سنين معناتها تنظر كبير انا. اي انا عمري 26 سنة مازلت شباب عليك. هذايا غيث قال لك خولة عمرها 50 يا اخي. والله ايش خص نبدا عمري 50 سنة ونبدا هكا معناتها شد روحي سبها. نحبوك من جربة على السلامة بالجربة الكل ربي الجرابة. ناجي قال لك يا شارفة. قريت والله يزيد. حبوك وسيم يعيشك، وزيت ادوغابل يعيشك. حبك خالتي طلع خاولة. كريم شنو قال لكم وسيم كريم وينو؟ طلع كريم. خولة قلب الذيب قد في من حلقة؟ قد في من حلقة يا خولة قلب الذيب؟ 15. 15. شو هذا ما اسمع. محلاه. والله قلت محلاه كريم تخرج البوندانوس. على بعض. ها محلاه البوندانوس. عجبتك ها؟ لا عجبتني، ما تفرجتش انا، شفت فازيت صغار. شنو ما تفرجتش في المسلسل ولا ما تفرجتش في البوندانونس؟ المسلسل. اه خويا تحب تتفرج في المسلسل؟ انا نجم نمشي تستنى. نتفرج. انا نجم اه نمشي نتفرج. نجم نمشي نتفرج راه ما ما باخل عندك ولد كونفينمون. نجم. ما عندك ولد نجم حتى المونتاج سيء. في ديارهم ولاو الناس كل كونفيني. اوكي والله انا هو اللي نستاهل ما تفرجش من الاول. انا عندي بحكم خما انا من نقبل حتى ومن صدع حد وما يجي حد. اخوك راه لا يا ولدي مع الكورونا ما فماش. لحمك ودمك راه. طبعا. اي باش يعديوها في رمضان السنة. صحيح. فما سبونسورات او خولة؟ ها فما سبونسورات موجود. ان شاء الله. واحد قال لك يا ليتني كنت في نفس عمرك ولا اصغر هاو منك بشويه. راني والله لا نفلتك. مراه بالقد والمليان نحبك، والكافيه كلنا نحبوك ونكرهوا مريم بوتوكس. شكون مريم انا بوتوكس؟ مريم دباغ يقصد هو. اه هذا ايه. والكافيه كل نحبوك حتى انا كافيه راه ما كافيه. عايشك عايش خويا. والله ريت قال لك يا ريتني كنت في نفس عمرك ولا اصغر منك، راني لا نفلتكش. بالحق. نداء احمد اللي يصغر سامي. مني الكل عايشكم.
طلعنا طلعنا تاع بابا لاباس. شوفوا لنا شو اسمه، ابعثوا لنا ميساج لعمو امير خليه يجي. يا عمو ودي امير من قبيله عمي امير، يجي والله يقولوا لي منو عمو يجي امير. ابعثوا. اسمعني اي واحد معناها يتبع فيا من جميعتي يعرفوه هما، يبعثوا له شو ميساج. شو محلي المساج، شو خولة عمرها 20 سنة على خاطر مزيانة، عيشك يا شلي. شو نطلع عليه الميساج قلت ترى شنو. والله محليه. تونس كامله تحبك يا خاول، حتى ليبيا يحبوها والجزائر يحبوها ومصر يحبوها. اي نعم. والله اه. علي خولة راك رجلة، عايشك يا سكرينو. خاولة قال لك حتى كان تقعد عمرك 80 سنه يقعدوا يحبوك. تقعد. عايشك عايشك. به ذات فنجان. شو ذي؟ هي تقول لك خولة خير من البنات اللي في التلفزيون التونسية الكل. عايشك عايشك يا عموزين. كل واحد جتا. والشخص نتاعو، كل واحد فما واحدة ووجه. اسمها نورة، فما واحدة اسمها نورة، نحب بالله ما تقولها ليش الكلمة هذه بالفرنسية صعيبة. جو تافيكسيون ما بيل. جو تافيكسيون ما بين. سيون ما بيل. جو سيون. تافيكسيون معناتها معناتها جي دو لافيكسيون بور توا، فهمت معناتها نعزك فوالا بالعربي. قال لك خلوا تظهر أصغر من وسيم. بالعربي. فيني قالوا بالحق جت عليك. خولة يا شريفة، ما رغم ذلك نحبوك. ميسالش، المهم حبوني. خولة سبورتيف خولة. كبارية كامل تحبك، حتى أنا نحب الكبارية الكل. شو حبيبي يحبوني أنا شوية ما يسالش. زيدوا يعشقها. طلع معاك لايف باش نحبوك أنت كهو. حسب أقوال كريم ووسيم قالوا، قال تحب خولة رجال كبار. يا وليدي ما نحبش، لو قلنا تفادليك وفي آخر السيزون قلنا تفادليك. لا لا باش تقعد فايدة فيك، تحب الرجال الكبار. لا والله لا، سبغي يا سأظل. ولدي شو بالصحية. الكومنتير هذا ما حلاه، شو الكومنتير هذا ما حلاه. خولة عندها سأظل بوتوكس، أحبك. مانيش عاملة بوتوكس من عند ربي، الحمد لله الحمد هاي لله منفوخين حبونا. مع ربنا. حتى سأظل ماما. أحبك حتى ينتهي الحب من الوجود، أو أموت ويبقى حبك فوق قبري ورود. واه واه واه. وه وه والله العظيم عمر عرقوبي 10. بالحق. والله العظيم. بوبي سيزار قال لك مولاتي خولة. جاكوب ذي قال منصتكم جماعة الحوار. اوه يختفي الجنوبية جاكو. شفت يا تي بدنية هذيك سيم يصفق تعديكم أختك الجابس الجنوبية ينعمبوكم. ينعم بالحوار بوزينك شو كنت الوطني. نقول له. شفتي لحظة الراجل كنت باش نقول له نعم بوزينك، قلت له نعم بوزينك صاحبي ونحبك حتى أنا ونموت عليك على الآخر على الآخر على الآخر. يا خوخة ما ما قدكش من تربية تعرف. شو هذا اش قال لي؟ قال لي عليه ما شفتيش وسيم يمثل في قلب الذيب؟ اقري المساج خير، بالتحديد بالتحديد نقرا المساج. صحيح ستوفى. صحيح. علاه ما قال لي جبتيش وسيم قريته. ماذا في قلب الذيب؟ انا ما عادش علاش؟ نقرا حتى المساج اسمه. علاش ما علاش؟ جبتيش وسيم ماذا في قلب الذيب؟ خاطر وقت الكاستينغ كنت تخدم في قناه اخرى وماكش موجود. امم حتى كنت وسيم لازم نحبوك تجي. خويا عايشك يا حمزة. نحب ندخل هذا يحب يدخل. وسيم نحبوك برشا محلاك عايشك للولينا. وسيم قمر سبورت تونس كله تحب ما فهمت شيء. حبوك يا وسيم عايشك يا احمد. اطلع من التواليت احشم. كريم على كريم على كريم. لا لا على واحد قال لك انت مولاتي. هذا عرفتك اللي يحب الكفوف فهمت كذا وكل شيء وكل هذاك. اه واحد قال لك انا عمري 15 سنه نجم نخطب وسيم شجعني وسيم. تنجم تمشي ساعه تو تشرب كاس حليب وهكا تحط راسك كيف فهمتني كذا تقعد تخمم فهمتني في وقتاش ترجع تقرا. والله اختي اشتغلت. حول ما عليك.